قالت لك كاين تجميل جراحه. انا راني حابة من بعد في الصيف، راني حابة ننزل باش نخدم سنية في تونس، ماشني راح نركب ولا فيفي طبزوزي. رجعتي ورجعتي لهضره كارولين. انا نهار الاول كي هضرتي معاك خرجتي انت تقو صاي، لا، انا كي هضرت معاك المرة الاولى انت خرجتي تعايري فيا، قلت لك يا فيفي طبزوزي شي هذاك الفم اللي داروه لك، طفي الضو راكي تضوي. رجع شوفي ما فاتش العام درتي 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 ودرتي live وقلتي ندمت على هذوك السنين. البنات اللي عندها سنيها حقيقيين ما تبردوهمش تركبوا سنين. البنات علاش سنيها؟ علاش نروح نبردهم ونركب سنين؟ انا فاش غادي نرجع نخدم سنية؟ عندي السوسه، درت لي سوسة هنا، هاينه هاينه، ودارت لي سوسة هنا. ها عندي زوج سوسات، عندي واحدة هنا وعندي واحدة هنا. ننزل ان شاء الله بربي نقي الضروس، نحي السوسه، يغلقوا لي الضرسه ونجي طالعه. هذا مكان يخدموا جراحه تجميل الاسنان. mais ما ننصحكش سنيك ما فيهم حتى شيء وتروحي تركبي عليهم سنين. ردي بالك ديري يا اختي، ردي بالك تظلمي فمك. اذا سنيك محتاجين صح تركبي وطايحين بالسوسه ومهرتكين OK، اما اذا سنيك شابين مستفين علاش تروحي تبرديهم؟ انا عندي هذه عوجه هاينه، ها والله ماني باغية نخدمها، والله انا قادرة هذه نبرد، هذه انا قادرة نبردها ونركب سنة وتجي هكا مسطحة. لا خليها راهي شابه. قالت لك يا اختي انتي تهضري ولا سنهم طايرين، ركبي فم. هذه حاجة ربي زعما، لا ماشي حاجة ربي، انتي اللي ماكش متهليه في سنيك، تغسلوهم مرة في عام وديروا الخيط كاع ما تسمعيش به انت، ما كانش تعرفيش كاع خيط، حاجة اسمها خيط، ماشي الخيط اللي خيطوا به، لا الخيط تاع السنين المشمع. هذه انتي je pense كاع ما تسمعيش بها اختي. غسلي سنيك، استعملي غسول dentifrice موراها مشلل، هذاك غسول الخيط على الاسنان، حافظي عليهم.